تاخرت علي، صلحت التليفون وانتم بعدكم ما جايين. يلا كل من ذب ببيته. وانا يمك نازل واخوي وصل لي البيت. دقيقة حبيبي، شو هاي 6000؟ انا كروت 12000. حبيبي ما ليش 12000؟ احنا مو اتفقنا المكان اللي توديني اياه 1000 دينار؟ شنو 12000؟ خويي انا اتفقت وياكم المكان الواحد 1000 دينار، وانتم نفرين، يعني انحسبت عليكم كروه مال نفرين يا اخوي يا حبيبي. بعد لي 6000 دينار. حبيبي هاي 6000 وان شاء الله تطلع بصحتك وعافيتك والله لا يوفقك. على شنو الله لا يوفقك؟ انا غير اتفقت وياكم من البداية. دروح عمي دروح.